السلام عليكم. فخ بقيت تنقول دروك ندوش، دروك ندوش، دروك نوض، دروك نوض. شتي الا بقيت تنقول ديك دروك نوض ما عمرني غاجي نوض. داكشي علاش قررت دابا نوض نيت، ماشي نوض، ماشي دروك نوض، نوض نتلاقاو في الدوش، نكبو عندنا الماء بارد. شو تيبان لك عرقانه، شو عرفتي الحرارة في الصيف هاد تيبان لي خصني نصلي شي تصلي ياكما خير. اش كان هاد اللي باتي دابا معلقه ديال مصادع وفقنا مع الصباح، خصنا نضربها بالتيوشه الماء بعد، خص ما يحيدهاش ديك الطبيب. مزيان هادشي تكون كتجي programme كيما قلت لك، حتى اليوم كنت مقاد programme تخربق، كل ما فقتش بكري تيتقاد programme ماشي تخربق، فهمتيني كيف تخرج لك شي برا بحال اليوم اش صرا. قلت بنمشي la piscine مع الصباح، فقنا ما بقاش تيسر، فهمتيني كيفاش الدراري نعسو كمان الى اخره، ما بقاش تيسر. ولكن غدا كنضربو واحد الشريه مع الصباح 6 الصباح اش الطبيب. اول حاجة دابا فاش بقينا باقي حيين ندوشو بالماء بارد. شفنا شوف دابا عرفتي واحد الشعور كنحس فيه دابا، راه فيا ضربنا راس الليلة ونعس واحد شوية، واخا تيبان لك كوكب الفلوس وسخون اللي تيبان لك واحد شوية عرقان كيبحال ندا كيبحال هذا الشيء اللي كثرت الهضرة، قويت الهضرة. كنجي نحسبو 3 ولا 5. ما نعسش مزيان. 1 2 3. شوف كان هنايا ماشي في الاولى شاد الاطار هذا فاتو خير، يمكن هي الخير. شوف شتي هما زربتي تزوجها بالماء بارد، ضاع عمرك، ضاع عمرك. السلام عليكم الاخوان. بعد ما الحمد لله اننا استطعنا اننا نكملوا دوشنا وطلع الدوبامي. دابا راه قبيلة دوشت مع مشيت قضيت شي امور عاد جيت. هو الاستنتاج اللي استنتجت انك الا كنتي جالس هاز التليفون تقول دروك نوض، راه ما عمري غادي تنوض، غادي تبقى تيمشي عليك الحال. الا لاحظت الا كنتي غادي للجامع ولا دير مع شي دري ولا غادي للخدمة ولا للمدرسة وكنتي هاز التليفون، تتبقى انت تطلع هكا في التليفون تتقول دروك نوض، كل شوية تتقول دروك نوض، كل شوية تتقول، تلقى راسك مشى على هذاك الحال وتمشي تتجري بزربان ولا تلقى كاع الا قدر الحال كاع خضط الحال تتلقى مشى عليك كاع الحال، تتمشي ما تلقاش مشى عليك هذاك الدري ولا مشى عليك الحال الخدمة الى اخره. يعني في بلاصة كي تجيك ديك اللعبة تاع انك خصك تنوض دير شي حاجة، هذاك التليفون حطو، ما كاينش اللي خرج عندنا قلت لك التليفون والله انت راه كما قلت لك عرفتي اش خصك دير، ولكن ما تديرش داكشي اللي خصك دير، تدير داكشي اللي ما خصكش دير، والي تدير. هنا فين كاين الاشكال، حيت كون كنا تنديرو داكشي اللي خصنا نديرو كون والي كون غاديين بخير وعلى خير. ولكن هنا فين كاين الفرق ما بين واحد وواحد، حيت كون كان كلشي تيجي داكشي اللي خصو يدار كون بيكون واحد الاشكال، فهمتي كيفاش؟ ما يمكنش تلقى كلشي بخير، كلشي تجي ما تلقى شي عيان، شي رشقه ليه، شي ما رشقاش ليه، شي ما وكافش كاين ليه، شي وكا، فهمتي كيفاش؟ هنا فين تيتبدل شخص من شخص، كاين اللي شخص عنده ديك العزيمة وكاين هذاك الشخص اللي يقدر يتغلب على الشهوة ديالو ويقدر يدير داكشي اللي خصو يدار، عكس واحد اخر كما قلت لك تيبقى مقابل التليفون تترجع عليه نهار في التليفون. وتخيل معايا كاين اللي تضيع 12 ساعة، ليلة 12 ساعة في التليفون، تيشوف التليفون النهار كامل شحال تضيع، تيلقى 12 ساعة. وهي ديك 12 ساعة الا جمعتي اليوم وغدا 12 ساعة، 12 ساعة، 24 ساعة، ومع المدة واحد العام، نقولوا عام مثلا تقريبا كل نهار تضرب 12 ساعة، نص عام مشات لك 6 شهور وكا 6 شهور وانت حال فمك في التليفون. واعر. وبدا دوز واحد الوقت تلقى تيسولك شي كاوري ولا شي حاجة الى اخره، شي حاجه، شي لغه، تتقول ويلي كون تعلمت، تلقى راسك مجمع. وهذا المشكل راه تيعاني منه كلشي تقريبا، الاكثرية ما كاينش اللي ما تيعانيش منه. وهاد التليفون هذا وهاد التاجيل هو اللي خرج لنا. والقادم افضل الا وعرفنا اننا فينا هاد ال vice هذا وفينا هاد المشكل، خصنا نتغلبوا عليه حتى نحيدوها. كاين المشكل، احنا بعدا الحمد لله اننا استطعنا اننا نعرفوا فينا هذا المشكل. كاين اللي ما عرفش بلا في هذا المشكل، وتقولها ليه وما ما يقتنعش بهاد الهضرة هادي، يقول لك سير هاد الهضرة سير كلها، فهمتي كيفاش؟ وطلبوا بالله يكون خير والقادم افضل، وبنادم يجري داكشي اللي عليه والكامل لله سبحانه وتعالى. شوف وترجع التوكالي يسر الله. كما قلت لكم، هذا التحدي عبارة على اننا نتغيروا المدة ديالو عام، عام من حياتنا، اننا نستطيعوا اننا نديروا فيه داكشي اللي يدار. واخا ما يمكنش دير داكشي 100%، انك تجي ما دير داكشي اللي خصو يدار، ديما تيكون واحد العقبات، واحد النهار يقدر ما تكونش رزقات ليك، يقدر ما ديرش شي بعض الحوايج، ولكن خصك دير الحوايج، ولكن ما يدوزش عندك شي نهار اللي ما دير والو. ضروري دير شي حاجه، فهمتيني كيف؟ باش يدوز عام ويكون تغير ان شاء الله، ومن بعد داك العام نكتسبوا ديك العادات الزينة اللي اننا دابزنا معاها لمدة عام باش نكتسبوها، ويكون خير والقادم افضل. وما تنساش انك تنضم لنا للتحدي. وشوف وعقل على حاجه، بيدوز الوقت وبنقول لك شوفها من الماء، هذاك هي داز العام، ولا راه حتى كل عام نقولوا هذا العام، وهي داك العام كان داك العام، وهذا العام ولا عام. وشوف وراه لا اله الا الله محمد رسول الله. لا نطول عليكم، نخليكم في امان الله وحفظه.